Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous mon gâteau de fin d'année, aussi beau que bon, très facile à réaliser. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة HM ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طورطه اللي حضرت بمناسبة رأس السنة، جديدة بزاف، سهلة في التحضير وزوينة في المنظر، نتمنى تعجبكم. وبالنسبة للمكونات الجينواز غادي نحتاجو 5 ديال البيضات. pour la génoise on aura besoin de 5 œufs، واحد ساشي ديال فاني، un sachet de vanille، السكر، le sucre، farina، la farine، maïzena، la maïzena، وبودرة الكاكاو، la poudre de cacao. في واحد الإناء غادي نفصل الأبيض على الصفار. je vais séparer le blanc du jaune. غادي نطرب البيض ديال البيض حتى نحصل على رغوة، ومن بعد نضيف السكر شوية بشوية. je vais monter le blanc en neige. je rajoute le sucre petit à petit pour avoir une meringue bien ferme. غادي نطرب البيض حتى نحصل على واحد الميرينغ اللي هي عاقدة. ودابا غادي نطرب الصفار. je vais battre le jaune. ومن بعد غادي نضيف الصفار ديال البيض للميرينغ. je rajoute le jaune à la meringue. نخلطهم مزيان. je mélange bien. نضيف الساشي ديال الفاني. je rajoute le sucre vanille. وبواحد الغربال غادي نضيف النواشف اللي هي مايزينا وفارينا وبودرة الكاكاو. هاد المكونات بثلاثاهم كيوزنوا 150 غرام. درنا 5 ديال البيضات باش نحترموا القاعده ديال الجينواز. كل بيضه ب 30 غرام ديال الفارينه و ب 30 غرام ديال السكر. avec un tamis je rajoute la farine, la maïzena et la poudre de cacao. je mélange avec un fouet tout doucement pour ne pas casser le blanc. نخلط هاد المكونات غير بشويه على 2 ديال المرات وبواحد الطراب يدوي، غير شويه بشويه باش ما نهرسوش البيض ديال البيض. كي كتشوفوا معايا القوام اللي كنحصلوا عليه، لا تيكستور كون دوا اوبتونير. خديت واحد المول دهنته بالزبده ورشيته بفارينه. dans un moule beurré et fariné je vais mettre mon mélange. بالنسبه للمول انا اختاريت المول ديال 26 سنتيم. تقدروا تختاروا واحد المول اللي هو صغر منه ديال 18 اولا ديال 20. انا بالنسبه للتزيين اللي غادي ندير ما احتاجيتش واحد الطورطه اللي تكون عاليه، وانتم على حساب التزيين اللي بغيتو ديروا. vous pouvez utiliser un moule plus petit que celui-là, mais moi dépend de la décoration que je vais faire. j'ai pas besoin d'un cake haut. سخنت الفران على 180 درجة وغادي نوضع فيه الجينواز ديالي ما بين 20 حتى 25 دقيقة. j'ai préchauffé le four à 180 degrés et je vais enfourner ma génoise entre 20 et 25 minutes. دابا غادي نحضر الغاناش. je vais préparer la ganache montée. انا عندي 400 غرام ديال الشوكولات، 400 غرام دو شوكولا، وعندي 300 مليلتر ديال الكريمه السائله اللي وضعتها في واحد الكاسرول باش تسخن. dans une casserole j'ai mis 300 ml de crème liquide à chauffer. بعد ما سخنات الكريمه غادي نصبها على الشوكولات. je verse la crème chaude sur le chocolat. j'attends un petit peu. نتسنى واحد شويه وعاد نبدا نخلط هاد جوج المكونات مزيان حتى يذوب ليا الشوكولات. ومن بعد نضيف 400 مليلتر ديال الكريمه السائله اللي بارده. je rajoute la crème liquide froide. je mélange bien. نخلط مزيان ونغطيهم بالبلاستيك الغذائي. البلاستيك كيخصو يلمس السطح ديال الكريمه باش ما تكونش عندي القشره. je filme au contact et je mets au frigo minimum 4 heures
نوضعها في الثلاجة على الأقل 4 ديال الساعات. الجينواز ديالي طابت، غادي نخليها حتى تبرد مزيان. جو لاس ما جينواز غوفغوادير. نزول ليها القشرة اللي في الفوق. جو كوب ما جينواز اون دو بارتي. نقطع الجينواز ديالي على 2 ديال القطع. من بعد سقيتها بالعصير ديال البرتقال. تقدروا تستعملوا السيرو اولا الحليب. J'ai imbibé ma génoise avec le jus d'orange. Vous pouvez utiliser le lait ou bien le sirop. وبالطراب الكهربائي طلعت الغاناش، حصلت على واحد الكريمه عاقده. Et avec le batteur électrique, j'ai monté ma ganache. Je fouette bien pour avoir une crème bien ferme. بعد ما سقيتها غادي نوضع واحد الطبقه ديال الكريمه. Je mets une couche de la ganache sur la moitié de ma génoise. وضعت القطعه الثانيه وعاودت سقيتها بعصير ديال البرتقال. Je mets ma deuxième tranche. J'imbibe avec le jus d'orange. Je mets une deuxième couche de la ganache. J'égalise bien. نسرح الكريمه ديالي على الجينواز حتى نحصل على واحد السطح مستوي. نوضع الجينواز ديالي في الثلاجه على ما نحضر التزيين. Je mets mon gâteau au frigo. بالنسبه للتزيين خديت 2 شرائح ديال الورق ديال المطبخ وذوبت الشوكولات. Pour la décoration, j'ai découpé 2 bandes de papier sulfurisé. J'ai fait fondre le chocolat et je vais faire des traits sur le papier sulfurisé. غادي نوضع خطوط عشوائيه على الورق ديال المطبخ كما كتشوفوا معايا في الصوره. ومن بعد غادي نوضعها في الثلاجه تقريبا 5 ديال الدقائق. Je mets mes bandes au frigo à peu près 5 minutes. ونستمر في التزيين. خديت هذا الشكل هذا وضعت فيه الشوكولا. Je continue la déco de chocolat. من بعد ما نشفوا الشرائح اللي حضرت ديال الشوكولا، بالنسبه لهاد لي بوند ما خصهمش ييبسوا، غير الشوكولا تنشف ونخرجوا من الثلاجه ونلصقوا على الحلوه ديالنا كما كتشوفوا في الصوره. Pour le choc, il faut le mettre au frigo juste le temps de sécher. Il doit pas durcir. Je l'ai collé après sur mon gâteau. نعاود نرجعو الثلاجة حتى ينشف مزيان. Je remets mon gâteau au frigo. من بعد ما داز تقريبا ساعة كما كتشوفوا معايا كنزول الورق ديال المطبخ بكل سهولة. Après 1 heure à peu près, j'enlève le papier sulfurisé facilement. وبالكريمه اللي بقات ليا وضعت اوريدات. وهنا من طبيعه الحال الزين كيبقى على حسب الذوق ديالكم. Avec la crème qui est restée, j'essaie de décorer mon gâteau. Bien sûr, ça reste selon vos goûts. Vous vous laissez guider par votre imagination. ومن بعد زينت بالقطع ديال الفواكه. اختاريت البرتقال والكيوي والسوريز. هذاك الشكلاط اللي حضرت. Continue ma déco avec quelques fruits. J'ai choisi l'orange, le kiwi et les cerises et le chocolat que j'avais préparé. وكما كتشوفوا معايا الطورطه ديالي وجدات. وكانت هذه اخر طورطه في سلسله طورطات وحلويات اللي خصصت لشهر دجنبر. نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. Ma recette est terminée. Je vous souhaite de bonnes fêtes, plein de joie et de bonheur et surtout bonne santé. نتمنى لكم سنة سعيدة بالصحة والسلامة. ونتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous samedi prochain إن شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو إن شاء الله نهار السبت مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.